برعاية محافظ حلب، كرمت مديرية التربية بالتعاون مع الأمانة السورية للتنمية مجموعة من المعلمين والكوادر التربوية تقديرا لجهودهم المبذولة في نشر العلم والمعرفة والتضحية والفداء في سبيل الوطن. محافظ حلب أكد أهمية دور المعلمين في بناء الإنسان والوطن وتضحياتهم في سبيله، فالأسرة التربوية قدمت العديد من الشهداء خلال هذه الحرب التي تعيشها سوريا. لن ننسى ولم ننسى معلمينا الذين يبذلون الجهود الكبيرة من أجل أن تتابع العملية التربوية في مدينة حلب على الشكل الأمثل. مثل ما بنعرف هلا الحمد لله لسنا راضين بالشكل الأمثل على العملية التربوية في مدينة حلب، لكن ضمن هالظروف بنقول هي مقبولة، وبنوعد كل أخوتنا وأبنائنا الذين سيتقدموا لامتحانات الشهاده الثانويه ان تتوفر لهم الظروف الامنه لتقديم الامتحانات وليكونوا الحجر الاساس في بناء سوريا الغد. تكريم تلاه عرض فيلم وثائقي أوضح الجهود التي تبذلها الأمانة السورية للتنمية في خدمة المواطنين ومساعدتهم في تنفيذ المبادرات ذات الأثر الإيجابي على المجتمع. جاءت الأمانة السورية للتنمية بتتويج بنهاية عام الدراسي جميع الزملاء العاملين في السلك التربوي الذين أتموا العملية التربوية والتعليمية بإخلاص وبشكل دؤوب من أجل جعل سوريا بلد متمتع بالبناء الإنسان المتسلح بالعلم والمعرفة. لذلك نحن كثير سعداء رغم هذه الظروف القاسية التي مرت على مدينة حلب، لكن الحمد لله استطعنا بإيماننا بالرسالة التي خلقنا من أجلها نحن كمعلمين بأن تكون إلى حد ما على أكبر وجه. اليوم حبينا نبلش فعالياتنا اللي هي ضمن نطاق التعليم بالأمانة السورية للتنمية بحملة تكريم بسيطة للمعاملين اللي كانوا فاعلين بالفترة الماضية بمديرية التربية من مدراء ومعلمين وموجهين. أكيد اللي عملناه اليوم هو ما بيكافئ الجهود اللي بذلوها بالفترة الماضية. في عنا عدة مشاريع رح نطبقها بالفترة المقبلة بالصيف ضمن محافظة حلب، يلي هي رح نعمل دورات تقوية لمرحلة التعليم الأساسي بالتعاون مع مديرية التربية. رح نعمل دورات محو أمية بالتعاون مع دائرة الكبار. في عنا مجموعة تدريبات وورشات عمل للكادر التربوي. المعلمون أكدوا أنهم سيواصلون رحلة العطاء في تزويد أبناء الوطن بالعلوم والمعارف التي تمكنهم من الإسهام الجاد في حماية الوطن ورفعته. هذا التكريم في ظل الظروف الحالية طبعا هو يعني نوع من إعطاء العامل حقه، إعطاء الشخص الذي ينتج يعني نوع من الدعم ونوع من المساعدة. فنحن بنتمنى ونحن نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يزيح هذه الغمة عن بلدنا وأن يجعل هذا البلد في أمن وأمان واطمئنان، وأكبر تكريم وأفضل تكريم لهذا البلد لنا نحن كمواطنين أن تزاح هذه الغمة عن بلدنا إن شاء الله. نشكر التنمية السورية على الشيء اللي عملت لنا اياه، يعني كرمتنا فيه. اولا هذا اكبر تحدي لكل العالم انه نحن موجودين وحلب موجوده، وش قد ما صار فينا اول شيء الشهداء اللي ماتوا ما كانوا قلال، بس نحن كل واحد فينا كان جندي بمكانه. كلياتنا بمواجهه هذه الازمه التي نعيشها ضد الامور، ضد التخلف وضد الارهابيين اللي عم بيقوموا بالاعمال التخريبيه بهالبلد. تكريم كثير حلو ورائع بهالظروف الصعبه اللي عشناها، وهي كانت اصعب ايام مرت عليها سوريا، وخلال فتره التعليم اللي انا كنت فيها يعني شاقه جدا جدا ومتعبه، ونفس الوقت هلا كان كثير تكريمنا كان كثير حلو وعطانا دفعه للامام اكثر. نقول لهم شكرا كثير لهم المؤسسه انه افتكرت فينا مع كل التعب اللي تعبناه، ومعني هذا واجبنا وحق علينا. بالحقيقة التكريم رح يعطينا دفع معنوي كبير للاستمرار في إنجاح العملية الترويجية والنهوض بسوريا من أجل مستقبل أفضل وبناء مرحلة تكون سوريا تتحدى فيه العالم في كل مرحلة. تكريم يعني خطوة مهمة وخطوة جادة جدا، وتعطي فرصة كثير للإنسان يكون جاد بعمله، وخطوة للأمام إن شاء الله. هم المعلمون مشاعل النور والعطاء، وعلى أيديهم تبنى الأمم، وبأفكارهم السامية تنهض المجتمعات ويكتب لها الرقي، فهم أصحاب أفضل رسالة وأنبل مهنة على الإطلاق.